كامل في الدار تشهينا les sandwichs marinés وعندنا بزاف ما كليناهم مال درتهم باسهل طريقه. السلام عليكم، وزدت معاهم واحد la sauce algérienne لازم تولوا معتمدينها بزاف سهلة، وهذاك الساندويتش ساهل ماهل تمارينيو في السنيوه وطيبوا كلش في السنيوه بزاف سهلة وبنتها كي العادة الهبة تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها في اي سنيوه تكون كبيرة نحطوا كمية تاع صدر الدجاج مقطع بهذه الطريقة، زدت معاه بطاطا yaourt nature، مغرف كبيرة تاع la moutarde، عصره تاع قارص تكون مليحة، التوابل تحت الفيديو تلقاهم مكتوبين، سنة تاع الثوم مهروسه، ربع كاس تاع الماء، وزدت معاهم 3 مغارف كبار تاع الزيت. هنا خلطوا كلش، نفرش كامل الدجاج بهذه الطريقة، ندخلوه يطيب على 180 درجه حتى وين يطيب ويتحمر مليح وراح يطلق شوية la sauce. la sauce algérienne هذه اللي jamais نبدلها. في طاس درت هنايا كيله صغيرة هذه تاع الحليب مع 2 كيلات تاع الزيت ونطلعهم مليح هكذا بال mixeur، لازم يكون mixeur مليح حتى وين تعقد لكم وتشد روحها بهذيك الطريقة. اكيد كالعادة ما نستخدم انايا غير ال fromage تاع Sélection، un vrai fromage وبزاف بنين حيعطيكم بنه بزاف هايلة. درت منه 3 حبات تقدروا تروحوا حتى ل5. هنا زدت معاهم نص حبه تاع بصل تكون صغيرة قطعتها بهذه الطريقة، سنة تاع الثوم، مغرف كبيرة تاع الخل، مغرف صغيرة تكون معمره مليح تاع الهريسه، وملعقه صغيرة تاع la moutarde. نكمل نخلط كلش بال mixeur و la sauce algérienne تاعنا تكون واجدة بزاف بزاف بنينه. هنايا الدجاج تاعي شوفوا تحمر مليح بهذه الطريقة، ضفت له كمية تاع les frites وخلطتهم مليح، نزيد عليهم شوية تاع fromage râpé وندخلهم حتى وين يذوب هذاك الفرماج وتقدموها بهذه الطريقة. نحكم les sandwichs ندهنهم ب la sauce algérienne، كثروا منها خاطش بزاف بنينه على بالي تعجبكم. زدت هنايا هذاك ال mélange اللي درناه، حمرتهم غير في المقله ولا في ال panineuse وتقدموهم وبصحتكم.